السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني. عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله داخله لكم باذن الله بالبرسيل الجميل اللي انا بعمله. عايزه اوريكم جودته الجميله في غسيل المشايات. تعالوا بقى هنروح على البانيو دلوقتي ونشوف المشايه كلها بقع وشكلها غريب جدا، وربنا معانا ان شاء الله والبرسيل يطلع البقع دي اهي. طبعا شايفين شكلها عامل ازاي. هنبل لها بقى ميه، وبعد كده هنقوم نقعينها. بعد ما تتنقع بالميه كده هنقوم نقعينها بقى 5 دقايق كده. طبعا انا جوزاها تانياها على اساس نشوف الشكل النهائي بتاع اللي اتغسل بالبرسيل واللي ما اتغسلش بالبرسيل. تمام. انا بس ايه هوزع البرسيل على البقع كده. مش هدعك قوي دلوقتي، انا عايزه البقع تتنقع شويه. انا كده وزعت البرسيل بالفرشه عليها على قد ما قدرت. هسيبها 5 دقايق وارجع لها تاني ادعكها. انا قعدت حوالي ربع ساعه. نبدا ان احنا بقى ايه ندعكها كده عشان نشوف البقع بتاعتها هتطلع ولا لا. على فكره بتطلع بمنتهى السهوله. خلصها وارجع لكم اهي. طبعا هي اخدت مني حوالي دقيقتين كده او اقل دعك. هي طبعا ما عذبتنيش خالص. هنشوفها بقى مع بعض. طبعا لوحدنا اهو وهي بتطلع هنا اي بقع. خلصها ووريها لكم في الآخر. اهي شايفين الشكل. انا اتغلبت على ما طلعت الرغوه من عليها. هي طبعا لونها بيج وطريه ومتعبه عشان هي بس طريه. شوفوا بقى اللي فيها بقع لسه. شايفين المنظر اللي لسه ما اتعملتش. طبعا التانية اهي ده تحت بقى اهي. دي البقع اللي كانت فيها. طبعا انتوا شايفين نضفت ازاي اهي. بقت جميله مفيهاش اي حاجه. طبعا شايفين الفرق ما بين هنا وما بين هنا اهي. طبعا انتوا شايفينها بعد الغسيل اهي. البقع خفت خالص خالص. طبعا بلوزة خروج زي دي خسارة قوي بصراحة ان هي يبقى فيها اي بقعة او اي حاجة مش حلوة. وطبعا هنا البقعة بتاعتنا اهي في الكم تقريبا سندت على شحم في عربية حاجة. فطبعا احنا بقى مش عارفة بقى. هي جت قالت لي خلاص يا ماما البلوزة باظت مش هينفع البسها تاني. فانا دلوقتي بقى ايه هحط عليها البرسيل اللي انا بغسل بيه اللي هو بتاعي ونشوف هيعمل ايه باذن الله. تمام. طبعا ابل بقى ايه الكم شويه الاول علشان ما ينفعش احط البرسيل كده. طبعا لازم يكون مبلول الاول برضو علشان عشان البرسيل ما يمسكش فيه من غير، يعني لازم يبقى يدي رغوه كده ويدي ايه يكون براحته كده وانا بدعكه. ما يبقاش ماسك زي ما انتوا شايفين كده. بالراحه بقى كده علشان النسيج طبعا بتاع البلوزه بالفرشه، وفرشه تكون ناعمه شويه ما تبقاش خشنه قوي. وبنبدا ان احنا بقى ايه يعني نروح ونيجي عليها كده كذا مره علشان الشحم او اي حاجه اي بقعه تكون ماسكه في فتل النسيج بتاع البلوزه. فطبعا الفرشه بتساعد اكتر من الايد ان هي تطلع من النسيج من جوه. الفرشه بتبقى احسن بكتير في الشغل يعني. وطبعا المفروض ان احنا بنروح ونيجي شمال ويمين وتحت وفوق، يعني عكس ما احنا ماشيين بالفرشه. احنا لو كنا ماشيين كده زي ما انتوا شايفين برضو نطلع وننزل من تحت لفوق علشان نجيب الفتله من جميع ايه جوانبها. تمام.
طبعا البرسيل ده يا جماعة خطير والله، مش عشان انا اللي بعمله بأمر الله ان بقول عليه كده، لا هو فعلا جميل جدا وقوة الاكسجين، وبيطلع البقع وبيطلع الصفار من الهدوم البيضاء، وما بيبهتش الالوان. بصراحة كل حاجة حلوة فيه، انا ما عدتش بقدر استخدم غيره اصلا يعني. فطبعا اذا كان حد عايز يتواصل معايا وابعت له منه تمام، وبعدين سعره مش غالي جدا خالص يعني. شوف انت بتجيبي، وبعدين بيمشي في الغسالات الاوتوماتيك كمان، اللي بابها من قدام مش من فوق. الغسالات الاوتوماتيك اللي مسحوقها غالي جدا ده، لا هو مسحوق مش غالي خالص بالنسبة للمساحيق اللي بتيجي من الغسالات الاوتوماتيك بالذات يعني. شوفوا بقى لما هو يكون جميع الاحتياجات، يعني غسيل اوتوماتيك، غسالات اوتوماتيك، غسيل سجاد، غسيل ملابس الوان، ابيض فظيع في الابيض، رهيب ما شاء الله. تنقعي الهدوم البيضة بيه شوية وتدعكيها، ما بتتعبكيش خالص في الدعك، وتحطيها في الغسالة تطلع زي الفل. شوفوا انا طبعا باجي بالعكس برضو في النسيج، علشان الفرشة هتطلع من هنا ومن هنا، نبله بقى كده علشان طبعا ايه نشوف ايه البقعة نضفت ولا لا. شايفين ما شاء الله بقت زي الفل اهي. طبعا الحتة اللي تحت دي لسه ما اتدعكتش، فهتلاقي البقعة فيها لسه اهي، البقعة لسه فيها، فطبعا هندعكها شوية بالفرشة تطلع في ثواني برضو. اهي طلعت اهي ما شاء الله. ما تنسونيش يا حبايبي بقى في اللايكات الحلوة واشتراكات الجميلة اللي بتوحشني، عايزاكم دايما معايا. وزي ما قلت لكم، اللي عايز يخش لي يعلق لي ويخش لي خاص على الانستجرام، اتواصل معاه واديله اللي هو عايزه بإذن الله، وبسعر جميل جدا كمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.